قد فاحت الأطياب من أعماقها وازدان عزا بالشموخ ونورا. بنت الشريعة للنعيم ورودها والعلم يوليها صفا وحضورا. بنت الشريعة للسمو طموحها واضفي لها قول الحبيب سرورا. ودعن نوما لا ضياع بعمره يسهرن ليلا يستقين أجورا. من نهج أحمد يرتوين بفطرة يحفظن دينا يتقين ثبورا. قد ألبست للوالدين بهاءها برا وردا للجميل شكورا. قد فاحت الأطياب من أعماقها وازدان عزا بالشموخ ونورا. بنت الشريعة للنعيم ورودها والعلم يوليها صفا وحضورا. بنت الشريعة للسمو طموحها واضفي لها قول الحبيب سرورا. ودعن نوما لا ضياع بعمره يسهرن ليلا يستقين أجورا. من نهج أحمد يرتوين بفطرة يحفظن دينا يتقين ثبورا. قد ألبست للوالدين بهاءها برا وردا للجميل شكورا. قد فاحت الأطياب من أعماقها وازدان عزا بالشموخ ونورا. بنت الشريعة للنعيم ورودها والعلم يوليها صفا وحضورا. بنت الشريعة للسمو طموحها واضفي لها قول الحبيب سرورا. ودعن نوما لا ضياع بعمره يسهرن ليلا يستقين أجورا. من نهج أحمد يرتوين بفطرة يحفظن دينا يتقين ثبورا. قد ألبست للوالدين بهاءها برا وردا للجميل شكورا. قد فاحت الأطياب من أعماقها وازدان عزا بالشموخ ونورا. بنت الشريعة للنعيم ورودها والعلم يوليها صفا وحضورا. بنت الشريعة للسمو طموحها واضفي لها قول الحبيب سرورا. ودعن نوما لا ضياع بعمره يسهرن ليلا يستقين أجورا. من نهج أحمد يرتوين بفطرة يحفظن دينا يتقين ثبورا. قد ألبست للوالدين بهاءها برا وردا للجميل شكورا. قد فاحت الأطياب من أعماقها وازدان عزا بالشموخ ونورا. بنت الشريعة للنعيم ورودها والعلم يوليها صفا وحضورا. بنت الشريعة للسمو طموحها واضفي لها قول الحبيب سرورا. ودعن نوما لا ضياع بعمره يسهرن ليلا يستقين أجورا. من نهج أحمد يرتوين بفطرة يحفظن دينا يتقين ثبورا. قد ألبست للوالدين بهاءها برا وردا للجميل شكورا. قد
فاحت الأطياب من أعماقها وازدان عزا بالشموخ ونورا. بنت الشريعة للنعيم ورودها والعلم يوليها صفا وحضورا. بنت الشريعة للسمو طموحها واغفي لها قول الحبيب سرورا. ودعن نوما لا ضياع بعمره يسهرن ليلا يستقين أجورا. من نهج أحمد يرتوين بفطرة يحفظن دينا يتقين ثبورا. قد ألبست للوالدين بهاءها برا وردا للجميل شكورا. قد فاحت الأطياب من أعماقها وازدان عزا بالشموخ ونورا. بنت الشريعة للنعيم ورودها والعلم يوليها صفا وحضورا. بنت الشريعة للسمو طموحها واغفي لها قول الحبيب سرورا. ودعن نوما لا ضياع بعمره يسهرن ليلا يستقين أجورا.